بالخير يمه. هلا يمه، هلا بيك. اريد البيضات ب1000 وكون تزودني مثل كل مره. طيب ما تخلينا. يا زوجي الصديق كذيب، البيض 4 ب1000 واحتمال 3 ويمكن حتى 2 يصير. انا شبيدي؟ دولار صاعد ولازم نشتري. هذا الاربع بيضات ترى ما يكفن، وانا عندي عائله ايتام برقبتي، اذا البيض غالي اعطيني جبنه وياك بروح اهلك. الجبن هم صاعد يا خاله، ومو بس الجبن والبيض، كل شيء صاعد بالمحل، كل شو تشوفين قدامك كل شيء صاعد، وهم مو بيدي ترى. كان الفقير يموت، كان يموت اذا الجبن صاعد والبيض صاعد كله صاعد، كان هذا الفقير الشاكل بروح اهلك. الله إله. ايه بروح عليك، ما اعطينا هاي الكرتونه طبقة بيض، يلا رحم الله والديك. قول يا الله طبقة بيض تريد؟ ابويا البيض صاعد والله. ولا صاعد حجيه، يصعد ينزل، فلوس عندي وتكفيني لمدة سنة، حبيب ما اعطينا طبقة بيض رحم الله والديك وهاي الكرتونه. صار اخوي، هاي أيوة، طبقة الله. البيض وهاي الكرتون. هذا بس من رخصتكم شوية اتدخل. اي تفضل. الله يساعدك يمه، الله يكون بعونك. طبعا الوضع اللي جاي نمر بيه مو بس انت تعيشينه، كل الشعب العراقي جاي يعاني من ارتفاع الاسعار، والله يساعدك ويكون بعونك، وان شاء الله ازمه وتحل. مرحبا اخوي. حبيبي حياك الله يا قلبي. مداخله. لا تفضل، امر خدمة حياك. قبل شويه سمعتك وانت تتكلم ويا الحجيه. اي. كان كلامك شويه بنوع من القساوه، كلامك جارح تجاه الفقير. لا يا حبيبي انا عندي فلوس تكفيني. الله يرزقك حبيبي. بس سمعتك قلت حكايه، قلت فلوس تكفيني لسنه، ترى انت متوهم، ما راح تكفيك لسنه، بسبب ارتفاع الدولار راح يصير 6 اشهر، وممكن يرتفع اكثر ويصير 3 اشهر. يقول لك خال انا مليت هذا البيض ما اريده وبطلت ما اريد اكله، انت الثاني اعطيني ال1000 مالتي والبيض ما اريد لا الي ولا الجهالي، منا يمن ينزل الدولار عناد بالدولار اي ما لا. الله وياك اخوان بس والله حكايته حلوه. شلون؟ قبل سنوات المجتمع الارجنتيني، الشعب الارجنتيني مر نفس الازمه هاي، شلون؟ مقاطعه البيض، وقرر الشعب الارجنتيني يقاطع البيض، اجبر الحكومه والتجار ينزل البيض. ليش ما احنا نصير مثل الشعب الارجنتيني ونقاطع البيض؟ نقدر مو بس على البيض نطبقها على كل المنتجات، لان كل المنتجات صعدت بسبب الدولار. من حبيبي اعطيني، انا حتى مثلكم راح اقاطع البيض وبعد ما اشتري بيض لمن ينزل الدولار. قادر هواي ظروف وهواي اختبارات مرينا، مو بس المقاطعة، يحتاج نعلي صوتنا، يحتاج نرفض الفساد، يحتاج نطلع ونتظاهر ونقول كفى فساد، لأن كل الشعب العراقي تأذى، وإن شاء الله قادرين ونقدر نرجع الدولار بتآزرنا وبوحدتنا. اخوي انا اقول لك اعذرني على الكلام اللي من وان شاء الله انا شنو وياك إيد ما واحدة. إن شاء الله. حبيبي. يا معود لا بعني، تعال تعال رد هاك، شلون يظل على قلب البيض. يلا اخذ لها على ما يخلص.